أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا حبكم يا شيخ، ما شاء الله. ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله سبحان الله. أحسنت يا شيخ الكريم، يا شيخ مقري. الله الله الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
بيته وما للظالمين من أنصار. سبحان الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. سبحان الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء أحوى.
أحسنت يا شيخ كريم اللهم زد فزد زاد الله في عمرك وصحتك الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا ما شاء الله ما شاء الله الله يزيدك ما شاء الله وحبابك يا عيني يا قلبي ما شاء الله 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 إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شانئك هو الأبتر ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله
بسم الله الرحمن الرحيم. نعم الله الله. أيوة أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. سبحان الله. الله الصمد. الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله أحسنت. جميل جدا. واہ. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله